سيو هدرس شوا يوايتم درستو تقول تبراشا لكن تقول قالوا الأصلح والأفضل وكو ناي. عن رافع حديث رافع ابن سنان أنه هذه أسلم يعني كقواي يعني سلميله يعني رافع هذه أسلم يعني سلميله كانوا مكة هذه وأبت امرأته أن تسلم إذا مكيوك كواي نسلمه فأقعد النبي صلى الله عليه وسلم الأمة ناحية وكتكا والموانا كانت زمامة جهة والأب ناحية نعم كانت بابا جهة ينجيل وأقعد السبي بينهما كانت زمانة كتكاو كتشيزو فمال إلى أمه أمانا مرشزتاتي كنا قال مامي تمكن تومي صلى الله عليه وسلم يعني نقول بعد فقال اللهم أهدي يوم دم لونقول معنا يعني فمال إلى أبيه كمك انزل جهة يا واواي فأخذ تيت واواي أخرجه أبو داود والنسائي وصححه حاكم. استتينا حديثي أن الصبي لا يعني لا يعرف عند أحد أبويه إذا كان كافرا ولو اختار يعني يعطينا كقوا أمانة جهة هايسي كقوا واواي يعني ما ماين مزونغ واواي كافر هايسي جهة يعني حتى شوائي درسيت يعني وإذا كان كافر حتى شوائي درسيت يعني شوائي كافر هايسي يعني تينا إسا أهل العلم وهذا تينا أمانة شوائي با إجي ودرسته واواي شوائي إسلامه أي مونتو إسلامه ودرسه شوائي إيو مذهب الشافعي حنابلة كصنا دليل هذا أن الولاية حضانة ولاية حضانة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا يعني وجود سبحانه وتعالى تخفانا يعني وأنتم كافرين كواو يعني وننزل كواو نكواملك وأنتم مؤمنين ونمتم صلى الله عليه وسلم نبل دعاء الكافر ربما يكون فتنة عن دينه كواي نفتنة كدينية المقصود من الحضانة حفظ السبي يو مقصود كحضانة كواو كحفظوها ومانا قيل الحضانة تثبت لأم كافرة بعض العلماء دي أي حضانة حتى شوي ماما نمزونغو وين نايو حق يا حضانة اختلاف الدين لا يسقط الحضانة يعني شوي خليفين الديني سوق واي حضانة هيكو إيو المذهب نايو الحنفي ومالك خصنا هذاك كوا النبي صلى الله عليه وسلم كلام تشي زمانه ويكتيا وانا كواي او ماما انت حضانة تمسك تحاجه بكم كانت شمانه كتيو سوكم او ماما من رشواو وممكن تنا حضانة سوكا دجسيو إذا نكونزا جسيو يعني كذلك أيضا وحديري وانتو يعني مذهب الحنفي مالك هذه الحضانة مبني على الشفقة يعني نايو شفقة وما نايو شفقة ما نايو حتى توين مزونغو إيون ديو قولي صحيحة وما حتى توم كافري نايو حقي يا حضانة إيون ديو قولي صحيحة. بعض العلماء خاصوا أيضا قالوا على الفاسق توين مونتو فاسقي كذلك أمامه تنحضانة قيل أن الحضانة تثبت للفاسق يعني حتى شوي ماما فاسق نايو حق حضانة اختاره ابن القيم ولم يقل منذ يعني تكو منتو حديلون تنقو أحد النبي صلى الله عليه وسلم إلى يوم هذا تكو يعني الأبناء الذين كانوا وياو ولكم فاسقي وكوزلا ونياو تكو منتو حديلون هذا القول أصح ولكن إذا كان فسقه يؤثر الحضانة لا يثبت الحضانة شوية فسقية إنه تأثيري يا حضانة كواينا مباشا ومانا أيو أبو تينا أبو أكرلوي كواينا اختال حضانة أما جهينجين إسا وكبابا نماما ومفاسقي والواو وانا واو تقادوا تقوا واو وتحكلوه إلا شوية نيكو ديبو أبو نمدركو ومانا أيو أبو تينا نايو حقي يعني مسؤولي إمامو يا إجنو يا موي نايو حق أبو كتينا كلوا وانا أو نعم. وعن البراء بن عازب رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قضى في ابنة حمزة لخالتها وقال الخالة بمنزلة الأم أخرجه البخاري وأخرجه أحمد من حديث علي فقال والجارية عند خالتها فإن الخالة والدة. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
إذا أتى أحدكم خادمه بطعامه فإن لم يجلسه معه فليناوله لقمة أو لقمتين متفق عليه واللفظ للبخاري. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: عذبت امرأة في هرة سجنتها حتى ماتت فدخلت النار فيها لا هي أطعمتها وسقتها إذ هي حبستها ولا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض متفق عليه. حديث البراء بن عازب رضي الله عنه قال: جاءنا النبي كقوم صلى الله عليه وسلم قضى يعني ابن حمزة، يعني ابن حمزة يتنازع بين جعفر نزيد ابن ثابت، والواو يعني كل موين نصرهم تعالى يعني مناشك وحمزة متاي وبليلة رضي الله عنها na mkewe Thile, mkewe alikuwa Salma binti Umais, ni yani mke wa Jaafari, yani ijani mune waliko, yani Asma binti Umais naye walikuwa Salma binti Umais. tena anna nabii sallallahu alayhi wasallam qadha fi ibnati Hamza, hadi hukumu ile mtume sallallahu alayhi wasallam manashke wa Hamza li khalatiha, yani yaye Asma binti Umais. وقال الخالة يعني معنى مناشك وياي بمنزلة الأم، نكنا درجة ماما، أيوة يعني ماما مني هدو خالة دي حكم الآية وأسماء بنت عميس رضي الله عنها. أخرجه البخاري وأخرجه أحمد من حديث علي فقال: والجارية عند خالتها، يعني جارية يعني مناشك شوائن شهابة هو وكياي، فإن الخالة والدة يعني يخالة نمامة، يعني آية نمامة. إيش أتينا حديثي نقول زنا مشروعية الحضانة لمصلحة الصغير، يحضانه ولنقلوا مصلحة يا أو مانا أو تحبة، إذن ولنقلوا مصلحة نقول زنا نقول الأم مقدمة للحضانة على كل أحد، ماما دائما ديه في سوام بلي يحضانة أي مونتو جواي واقو أبو من ماما دي درجة كانت. نقول زنا نقول حديثي أن الخالة مقدمة على غيرها بمنزلة الأم، كو مناشك أو مانا أو ياي نديه بسوام بلي كجهة يا ماماي، يعني نديه نكنا درجة يا ماما. نقول زنا نقول أن الأم إذا تزوجت إن حقها من الحضانة ما تسقط إذا رضى الزوج. إذا نقول دلا إجنينو نقول زنا وماما حتى شوائي سمراكان رئيس حديث إيجي يحدث كوا ماما شوائي لويلة كواي يعني تانا حقي حضانة إذا لكن أبا نقول زنا كواي وماما حتى تشيلولوا نايو حقي حضانة ما تسقط شوائي ومبلي أو نراضي كساني هذا إذا ينكوفوك أو مناشك نخبركوا كياي نياي ناو مبلي ياي ناو مبلي نايو شوائي تبياي بنايو مبلي بلكليلا ndi inakizo mama ichuaye na kulolowa kwa kukake chuaye omubli bani radhi chuaye ba omubli ni radhi. Na kunzana kwa hapa hadithi anna al-um idha tazawwajat ajnabiyya tasqutu hadanatuha wa idha tazawwajat qariban ma tasqutu hadanatuha ala al-madhhab, yani omuke yani chuaye lowele mubli ajnabi tanawa haqqi hadana, lakini chuaye lowele muntu يعني قريب يعني او مانا او حضانه يعني اميه شويه نايو حقي حضانه. استتينا جيس جعفر وعليكم نمانا واميه نا مكه نمتلو حضانه ناي نيايه. استتينا كخص جيسيو تينا ايو مذهب يا حنابلة. حديثي ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله هديمتم صلى الله عليه وسلم هديله: اذا اتى احدكم خادمه بطعام، يعني شوائي أتى أحدكم يعني ما يقوم بخدمة الإنسان أي موت خدمه، يعني خطوميكوه شوائي لسيكوجا أي موت خطوميكو شوائي لسيكوجا سو قادم ضروري كواي أو موت متانا فقط أي موت كواي موت خطوميكوه شوائي خلتلي لكوجا هذه هذه إذا خادم بطعام فإن لم يجلسه معه شوائي تمكلانتش كوجا ناوي أو موت أو يقتل كوجا فليناوله نمبي هذه لقمة موي أو لقمتين أمبو لقمان بلي متفقون عليه.
اللقمة يعني معناه ما يقوم الإنسان للأكل. يعني إستينا نقول زاني أبا حديثي يعني كواي أموتو نخطوميكو كواي كتلي كوجا يعني ككواي يعني كمنا مكالانتشا كوجا ناوي يعني كخساني هذا. أولا ولي حر وقالته يعني ولاية هو الذي يعني أموتو دي نكتلوا كوجا يعني ولاية ياينايو وسلوا كواي. أولا كواي ملاطفة الخادم كواي نختزا نأموتو نكتميكو يعني من باب الأولى كواي نختزا. كذلك الحث على التواضع كواي موتو كواي تواضع يعني من تواضع لله رفعه. نكون زانا قال أفضل للإنسان أن يجلس قادمه معه عند الأكل كواي نمكلان تشكو جنابي إيون ديو صورة. ناخذ المراعاة يعني الشارع إذا تعلق النفس بشيء يعني تصور أموتو ناي نخسولا واينا كوجا إذا زنت جابو إذا كوايو يعني إجي نختلوكو إستينا سلواي مونتو كواي يعني دائما كواي لمنا إيو نخمتنا نمونتو نمتميكو. حديثي ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال عذبت امرأة يعني في هرة يعني أذبيل موكي وموكي كان والكو من بني إسرائيل يعني من بني إسرائيل والكو وموكي يعني ولكو يعني عذبت هرة يعني هرة يعني أموكي بكا موكي هدوا هرة هدوا يعني يونديو يعني عذبيل عذابوه كسبب كواي ششرين بكا أو موكي يعني سجنتها يعني تحبسان فنزل محلا يعني تحبسان فنزل محلا حتى ماتت حتى فيلي ومبكا يو فدخلت النار يعني سببه ياي فنزلمنا يو انجل مولوني يعني نار دار أعدها الله للكافرين نوم بعد فنزتيالي المكافرين يعني لا هي أطعمتها لا تمليشة تنبكوجة ولا تنبتشيت يايكونا إذ هي حبستها يعني حبساني ولا هي تركتها ولا تملتها يعني تأكل من خشاش الأرض وأين كوجة خشاش الأرض يعني الهوام أي تشينتو يعني حشرات زيكو كركانتي كواي أمبكا نكي جيليلا أبو كواي تكو إنشا يعني استينا توايم تحبساني قادري يعني ويتو عملوا تبيكولا كوجة ولو تملتهم تحبساني استينا تكواي ناكوفا تكوا فيلي لمنا إيو أمبكا إيو. حديثي هذه متفق عليه. استينا حديثي نخون زاني أبا فائدة زيمو إذا كانت حبس البهائم فيه هذه العقوبة فكيف من يهمل بني آدم. جواب إسا يعني حيواني يعني جواب فونزيلين تنبا كوجا عقوبة يكواب تكنغامولوني فكيف بمن يهمل بني آدم جسائي تينا جواب فونزيل ما دامهم زمة تنبا كوجا يعني ملاسي جسيو إيه تقوى أشد معناه نخون زي جسيو تينا نخون زي نقوى هذه المرأة حبست فصارت كالحاضنة لها يعني كخسني ذكر الأب باب الحضانة حديثي يعني أمك ما دام نمبكأو نكنا تتحضانة يعني مسؤولية مبكأو يتيتو إستينا مسؤولية مبكأو متاوي تيتو إما كم باكوجا نكم ليشكم كواي نكوا كوحي جوابه تينا دبيله أو حضانة إيو تكواوي نو عقوبة كلو عقوبة إيو كواوي تكنجلا مولون نكون زان عنك تحريم التعذيب الحيوان وحبسه من غير الطعام نحرامه موتو كواينا كعذب حيواني أمبوك وفونغا من غير طعام كجزكوا باكوجا. نكون زانا نقول جواز اقتناء الحيوان إذا كان يقوم بما يجب عليه يعني ما يجوز الاقتناؤه وجوز موتو كواي نكوا كرش حيواني لكن حيواني يفصح له كرشوا سوق حيواني يربي له كرشوا وجوز كواي نختار حيوان أو كرشة kuweka kako nyumbani chiwawe lakini na kuwapa kuja chiwawe na kuwapa kuja na kulangala maslaha yao. Na kuzana kwapa alwajibu man afta hayawana yaqumu biaklihi wa shurbihi au yatrukuhu yaakulu min khashash al-ard yani alwajibu hadi man iqtana hayawan alwajibu mtu chiwawe yani nayo hayawani imma kuwaye nampa kuja na kuna أو كملتا حيوان أو يكون فصحة وأين إجيلي لجواب زايد تخبطه كركانتي يونديو صحيحة يعني تنبيه الواجب تينا من اختار حيوان ممكن كواي نخش حيواني كواي نقفان نمبا كوجا أو نمبا كونا
o kumnata hayawani oyo kwaina kijidila jawabu zai takpato karkanti na khuzanga ngapa wujubu nafaqa alhayawan ala man yamliku au yatruku ni wajibu mtu kwae na nampa nafaqa hayawani chiwaye chintu chiwaye ndiye milkilo yani bishikake nyumbani اي حيوان او kwaina kumlata na khuzana pa dhahiru hadhihi almar'a kanat muslima yani khuzani kwa na kuonyeshani kwa mke au alikuwa islamu kasani hada kawaini mzungu asli bange muloni skahadua kwa inge muloni yani kasababu ya ijinino yani ya kwa yani ijinno funzile mpaka oyo يعني نخنزجسو حديث يعني لم نخنزجسو بسبب هذه الهرة. قيل أن هذه المرأة ليست مسلمة يومك أوسو إسلامه كانت كافرة يعني يجي رواية كإمام أحمد كخصاني هذا تعذيب الهرة كانت زيادة في عقوبتها في النار يقوينكم عذيبا أمبكا أوي ولكو زيادة قوينكو عاقبوها كركامولو سو قوي ولكو إسلامه لا ينديو قولي صحيحة وممكن تواليكو إسلامه لكن إن زيادة العقوبة نخنزانا أن التحذير من تعذيب الحيوان نختحذر شو أموتو قوي كم عذيبا الحيوان نخنزانا حديثي الإهمال الآدمي معصوم هو أشد قوي ما دام نمنتا بلا كوجا إيوني أشد يعني متوبة صلى الله عليه وسلم حديث كفى بالمرء إثما أن يضيجع من يعول يعني هتوشا ما دام ذنبي كواين اختالا كواين كواباشا وانتو واي مسؤول مجيتو سبحانه وتعالى وأندشيرو باب الحضانة إماليزي حتى كأبا